السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جبت لكم هاد الدار ديال البروكار. هذه راه دار مستعملة ولكن راه مازال نقية، ما فيها حتى شي حس العيب، باقا جديدة ما تستعملتش بزاف. اللي غتكون من نصيبو غادي يكون محظوظ. شوفوا القفه ديالها كيف باقي. هذا راه بروكار غليظ، البروكار ال premier، البروكار الحر. هانتوما راه دار مبهجه. الناس اللي كيسولوني دائما على المفتوح كيكونوا عندهم البيوت مظلمين، ها هي اللي بغاها. هذه راه دار مفتوحة ديال البروكار بال beige وال rose والصقلي. نتوما المخاد راه مخدومين بالسفيفه، السفيفه المدفوعه ماشي السواقيه. هانتوما والمخده كيف هاد ال face كيف ال face الاخر. ها هو التلميط، واخا هكاك راه ما خداوش حقهم في التصوير، هما راه اكثر مما كيبانوا في الفيديو. هانتوما باقا نقية ما فاتح الساعة العيب. ها فيها ثلاثة طلامات كيف ما شفتوا، هادو كيف ما الاخرين كلهم نقيين كلهم مزيانين. وتسعة ديال المخاد. انا غنوريكم المعلومات. راه نقية ومبهجه مستعملة ولكن راه باقا top. طلامط كاينين ثلاثة ديال 70، واحد فيه 2 متر 42، واحد فيه متر و60، واحد متر و67. والمخاد كاينين 9 ديال 70، مزاود كاينين 3 ديال éponge. والرقم ديالي هو 06 96 86 55 71. والثمن ما غنقول لكم لا 800 درهم ولا 700 درهم، الثمن ديالهم 450 درهم. ثمن جد مناسب، ما تلقاوش دارا بهذا الثمن وهذا الثوب ال qualité ما تلقاوهاش. ها نتوما باقا نقية وزوينه ومبهجه. الناس اللي كيبغيو مفتوح على قبل الظلام ها نتوما مرحبا والف مرحبا. الرقم في appel واتساب، اللي بغى يتواصل معايا ورسل لي فين ما كان، راه كاين توصيل داخل كازا وخارج كازا وكاين حتى خارج المغرب. مرحبا والف مرحبا. نتوما راه دار نقية زوينة باقا بحاله جد جيدة كيف ما قلت لكم المعلومات. 2 42 و 160 متر 67، 9 المخاد ديال 70، 3 مزود éponge. 06 96 86 55 71. 450 درهم ثمن هوته.